يلا يلا بعد اذنك بعد اذنك خلاص بعد اذنك كده يا كابتن اخ مش على الميدان واحنا في محمد محمود لينا الوزارة وبس هم ليهم الميدان هم حرين فيه ماشي احنا هنا ان شاء الله هم يروحوا الميدان بتاعهم واحنا في محمد محمود ما نتحركش من قدام الوزارة وانا اديت التعليمات من كده بس كده لا انا هم بس اللي عندهم شعب الميدان ده اللي بقى اصلا بس هتخشوا الناس بتقول لك مش هيخشوا يا راجل بالله عليك يا اخي احنا جايين انتوا الميدان بتاعكم محدش ليه دخل بيكم ده خطوا عليا امبارح ليه فين انت ده الميدان دي قصه ثانيه بتاع الصبح دي ده غباء منهم ده غباء من الخيالات انا اللي بيلعب عليا تاني دخلت انا ضربت فين يا راجل حرام عليك الدنيا كانت هديت يا عم يا عم ايه هديت يا عم